حياكم الله، تعالوا نعرف لاعبين اللي راح يخرجون خارج اسوار نادي ريال مدريد للموسم القادم واللاعبين اللي راح يرجعون. خلي like ويلا نطير. هاي الاخبار مو من جيب، هاي الاخبار من صحف عالمية قريبه وموثوقه من نادي ريال مدريد. اللاعبين هم داني كارفاخال، سيبايوس، ميندي وآلابا out. اللاعبين المشكوك بخروجهم هم كل من روديجير، رودريجو، ابراهيم دياز. اما اللاعبين اللي راح يخرجون على شكل اعاره فهم كل من ماستانتونو، غونزالو غارسيا. واللاعبين الذين سوف يتم ارجاعهم الموسم القادم هم كل من نيكو باز واندريك. والخبر الاكيد بعد ما مخلي like ولا اشتراك، ليش؟ اشترك، اريد اوصل 1000 مشترك قبل نهاية كاس العالم. يلا اشتراك. الخبر الاكيد ان اربيلو هو out الموسم القادم، ولكن بيريز المدرب القادم قال هاي مسؤوليتي وانا اتكفل بها. اذا انت كنت بدال بيريز، من اللي راح تخليه مدرب نادي ريال مدريد الموسم القادم؟ كلوب لو مورينيو؟ اكتب بخانة التعليقات. ويلا تشاو، خلصنا هسه ونهبط.